L'exemple 2 ديما في الانتغراسيون باغ بارتي شنو كندير كنمشيو كيف العاده كنديرو اون بوز الا درنا اون بوز سافو دير نضع كنمشيو كناخدو اي دو اكس ها هي ايغال وكناخدو هنايا في بريم ديال ديال اكس كتكون ايغال ملي كنقولو اون بوز او عندي البولينوم وعندي الالان الا مشينا دابا هنا حيدنا هادو وهضرنا هادي قلنا بولينوم يعني حدوديه وهادي الان يعني لوغاريتميه دونك ملي كنقولوا الله يخليك هنايا بولينوم ها هي البولينوم قالوا الان ها هي ملي قلت البيس ذكرت ال عاد بي اذا الالان سبقات بولينوم تعطلات دونك شكون اللي جات الاولى البيس الالان هي اللي غتاخذ البريميتيف دونك غادي نقولوا الان دو اكس كنمشيو ثاني هنا شنو كندير كناخذ ليها الديريفي ديالها شحال غتكون هي 1 سور اكس الان خدات اي و اكس غتاخذ في بريم ها هي اكس دونك غنمشيو دابا هنا وغناخذوا في دو اكس شنو هي البريميتيف ديال اكس غتعطيني شحال هي اكس او كاري مالها سور 2 مزيان دونك دابا بغينا غنجيو دابا لهنا شنو غادي نكتب ديك لا فراز اللي اتفقنا عليها شنو كنكتب كندير لي فونكسيون u et v je قلنا sont dérivables sur l'intervalle l'intervalle اللي عندي سميتو دابا 1 2 1 e مزيان كنجيو هنا كنقولوا ليه et les fonctions u prime et كناخدو v prime de x sont continue sur l'intervalle مالو 1 e باللغه العربيه اش كنقولوا الدوال u و v دوال قابله للاشتقاق على المجال 1 e والدوال u prime و v prime دوال متصله على ان مجال 1 e متفقين نعاود الدوال u و v دوال قابلة للاشتقاق على المجال 1 e والدوال u prime و v prime هي دوال قابلة للاشتقاق دوال متصلة على المجال مالو 1 e يعني هنا عاد من بعد كنجي هنا وكنقولوا ليه اذا دونك ملي كنبداو دابا بغينا نبدلوا الميثود الا كنتي من داك النوع اللي حافظ هادي سير الله يسخر لك حنا ما نقولوا لك والو حيت مزيان بالنسبه ليا بغينا نسهلوها عليك بغينا الله يخليك نديروا هادي غنديروا فلاش وغنكتبوا وحده اي غنديروا هنا واحد الفلاش وكنكتبوا وحده بي غنديروا فلاش هكذا وكنسميوها حتى هي اي دونك هادشي اللي درتو دابا ما كيدارش هاد اي كتعني انتغرال هاد بي كتعني بريميتيف هادي كتعني انتغرال دونك دابا تكامل اصليه تكامل اصليه تكامل اصليه تكامل انتغرال بريميتيف انتغرال كيفاش استاذ ما فهمتش دابا عاد غادي نفهموا بغينا الله يخليك هذه تبقى في بالنا ولكن بغينا نسهلوا على ريوسنا المأموريه كنقول هدف هذا دونك هدف هذا وهدف هذا وهدف هذا ديما البرودوي كاين كندير هدف هذا وكندير انتغرال دونك كتولي لانتغرال مناش من ا حتى ل او لانتغرال اللي عندنا وكندير اكس فوا الان كندير اكس مالها فوا الان كندير ايغال كنقول هدف وهذا بريميتيف دونك غادي نديرو هنا دي كروشي وغادي نكتب الله يخليكم اكس كاري مالها سور 2 وغادي ناخذو هنايا الان دو اكس مناش من ا حتى ل حتى ل او كندير موا وغادي نديرو دابا هدف هذا مالو انتغرال غادي تولي لانتغرال من ا حتى ل حتى ل او وغادي ندير اكس كاري سور 2 فوا 1 سور اكس اكس كاري مالها سور 2 فوا غادي ناخذو هنايا 1 سور اكس وغادي ناخذو دي اكس هاد الانتغرال هذا اللي قدامك دابا بطبيعه الحال راه هو اي 2 ولكن اجي الله يرضي عليك نربطوا ما بين هادشي اللي درنا وهداك الشيء اللي عندنا ملي جينا هنا وقلنا اكس فوا الالان ضربت اكس فوا الالان يعني اي فوا في بريم وفعلا عندي اي فوا في بريم هي هذه دابا قالوا لي ايغال دير لي كروشي راهما دي كروشي راه فينا هما فيها اي فوا في هذه دابا اي وهذه في يعني غندير الالان في اكس كاري سور 2 هو هذا كندير موا كنديروا الانتغرال
U prime fois V. ها U prime ها V البرودوي ديالهم. دونك دابا كنت واضح دابا معاك، سواء انك تبقى عاقل على هذه وديما تحطها، او لا انك دير هاد التراجي. ملي كدير بحال هكا كتاخذ واحد التراجي ديال اش؟ ديال واحد الحاجه اللي كنسميوها حنا ان. دونك هذه ان، دونك سيستيم دو ان، هذا في هذا، هذا في هذا، هذا في هذا، كتلقى راسك كتبتي ان. دونك مشينا دابا غادي نديرو دابا هنا اي 2 اي 2. دونك غنحسب الحاجه اللي لقيت لها البريميتيف ديالها نحسبها، نعوض او غتولي اكسبونونسيال دو 2 سور اش سور 2. غنعوض او غتولي ln دو او هي 1. دونك هنايا نكتبوها في الحقيقه نديرو ln دو او، كنديرو موان غنديرو 1 او كاري ها هي سور اش سور 2 فوا غادي نديرو هنا ln ديال اش ديال 1. دونك نسد على هذا كندير موان كندير لانتيغرال مناش من ا حتى لاش حتى ل او، كنسامبليفي اكس مع اكس كتبقى اكس سور 2 اللي هي 1 دومي فوا اكس، كنديرو دي اكس. دابا صا مارش غادي نمشيو نحسبوا ln دو او هي 1 و 1 في اكسبونونسيال دو 2 سور 2 راه هي اكسبونونسيال دو 2 سور 2 موان ln دو 1 0 في اي حاجه كتعطي 0 موان الا درنا البريميتيف 1 سور 2 غتبقى و اكس راه هي اكس كاري سور 2. الا قلت لك اكس كاري سور 2 اكس كاري فوا 1 و 2 فوا 2 غتولي عندي هي اكس كاري سور 4 مناش من ا حتى لاش حتى ل او. كندير هنا ايكال اكسبونونسيال دو 2 سور 2 غتبقى اكسبونونسيال ديال اش ديال 2 سور 2 موان. هنا غنعوض غندير لي بارونتيز غتولي اكسبونونسيال دو 2 سور 4 موان غتولي عندي 1 او كاري مالها سور 4. دونك سا مارش نحيدو دابا لي بارونتيز غتولي اكسبونونسيال دو 2 سور اش سور 2 موان اكسبونونسيال دو 2 سور اش سور 4 غتولي بلس غتولي 1 سور 4 حيت هنا 1 سور 4. دابا نقادوها شحال غتولي؟ هنا غتولي عندي 4 هنا فوا 2 حتى هنا فوا 2 غتولي 2 اكسبونونسيال دو 2 موان هنا 4 هنا 4 حتى حاجه ما غتبدل غتولي اكسبونونسيال دو 2 بلس 1 وهكذا في الاخر غتولي اكسبونونسيال دو 2 بلس 1 سور اش سور 4. هذا ليكزامبل 2. وصلنا ليكزامبل اش ليكزامبل 3. ليكزامبل 3 ديما فاش في الانتيغراسيون بار بارتي. شنو غادي ندير؟ غادي نمشيو غادي ناخذو كيف العاده اون بوز ها هي وغادي ناخذو هنايا اشنو كناخذو اي دو اكس اي دو اكس ايغال كنمشيو كناخذو هنا في بريم دو اكس مالها ايغال. ملي كنقولو اي دو اكس عندي دو فونكسيون عندي اكس كاري وعندي الالان بولينوم الان الباس الالان سبقات البولينوم اللي سبقات هي الالان غتاخذ البريميتيف. دونك هكذا كتولي عندي الالان دو اكس تعطلات اكس كاري غتاخذ الديريفي وهكذا غادي نمشيو غادي نديرو هنا او بريم دو اكس. الا قلنا او بريم دو اكس غتولي عندي شحال هي 1 سور اكس. كنمشيو لهنا كنديرو في دو اكس في دو اكس شنو هي البريميتيف ديال اكس كاري كتعطيني هي اكس اوكيب مالها سور 3 مزيان. دونك كيف تعلمنا بطبيعه الحال هذيك لا فراز ما نستغناوش عليها كنقولوا ليه لي فونكسيون u et v sont dérivables sur un intervalle. الانترفال اللي عطيني اللي هو مناش من ا حتى لاش حتى ل او مزيان. كنقولوا ليه اي les fonctions u prime et كنديرو هنا v prime sont continues sur l'intervalle h en e. دابا نبداو عاد من بعد كنجيو هنا كنقولوا ليه دونك ونبداو. دونك دابا اتفقنا اش قلنا هنا الدوال اي في دوال قابله للاشتقاق على المجال 1 او والدوال اي بريم و في بريم دوال متصله على المجال 1 او. دونك دابا مشينا شنو غادي ندير؟ غادي نقولوا ليه هنا بلي اتفقنا بلي لاسيوس اللي تعلمنا راه واضحه بطبيعه الحال. قلنا هذا في هذا انتغرال وهذا في هذا كنديرو بريميتيف وهذه في هذا انتغرال. دونك دابا انتغرال بريميتيف انتغرال انتغرال بريميتيف انتغرال
تكامل أصلية تكامل تكامل أصلية تكامل هدف هذا تكامل هدف هذا انتغرال هدف هذا انتغرال إلا كان هدف هذا انتغرال نكتب إي 3 أحسن. دونك كيفاش غتولي غادي نكتب ديريكتومون انا اي 3 في بلاصه ما غادي نجي نكتب هاد الانتغرال هنا نكتب في بلاصتو اي 3 مزيان. هدف هذا بريميتيف دونك اصليه شنو غندير اكس اوكوب ها هي كنديرو هنا سور 3 وغادي نديرو فوا الين دو اكس مناش من ا حتى لاش حتى ل او كندير موان وكندير هدف هذا انتغرال الانتغرال من ا حتى لاش حتى ل او غتولي عندي هي اكس اوكوب مالها سور 3 فوا غادي ناخذو هنايا هي 1 سور اكس دي اكس. مشينا غادي نبداو نحسبوا دابا مع ريوسنا شنو غادي نلقى باللي هنا نعوضوا ولكن دابا نخدموا بالكالكول مونطال. هنا غادي تولي عندي اكسبونونسيال دو 3 سور 3 هذا من جي هنا غتولي عندي الين دو او الين دو او 1 في اي حاجه كتبقى ديك الحاجه نيت موان غنعوضوا 1 الين دو 1 0 في اي حاجه 0 مزيان موان كنديروا الانتغرال مناش من ا حتى لاش حتى ل او نسامبليفي اكس مع اكس غتبقى اكس كاري سور 3 اللي هي 1 سور 3 فوا اكس كاري وكناخذوا دي اكس صا مارش. شحال غتبقى ليا هنا غتبقى اكسبونونسيال دو 3 سور 3 موان غادي نديرو البريميتيف اشنو هنا 1 سور 3 غتبقى هذه هي اكس اوكوب سور 3 اسمع اكس اوكوب سور 3 3 فوا 3 كتعطيني 9 اكس اوكوب فوا 1 غتعطيني شحال هي اكس اوكوب مناش من ا حتى لاش حتى ل او. دابا غادي نديرو الغومبلاسمون شحال اكسبونونسيال دو 3 سور 1 سور 3 موان اكسبونونسيال دو 3 سور 9 موان غتولي عندي هي 1 اوكوب مالها سور 9 ايغال نحيدو لي بارونتيز غتولي اكسبونونسيال ديال اش ولا بلاتي اكسبونونسيال دو 3 سور اش سور 3 موان اكسبونونسيال دو 3 سور 9 غتولي بلس وغادي تولي عندي 1 سور 9 نقادوها شحال غتولي كتولي هنا عندي 9 هذه فوا 3 هذه فوا 3 كتولي 3 اكسبونونسيال دو 3 هنا موان اكسبونونسيال دو 3 موان اكسبونونسيال دو 3 بلس 1 ايغال كتولي عندي هنا 9 مزيان هذا مع هذا غيعطيني شحال 2 اكسبونونسيال 3 بلس غتولي عندي ال1 وهكذا سالينا.